امين اكساس، ماذا يمكن ان تعلق على خط الدفاع وحراسه المرمى اللي اصبح الامر مقلق جدا حتى في نهائيات كاس افريقيا؟ تلقينا الكثير من الاهداف مع المدرب السابق، المدرب الحالي نفس الشيء. هل هذا خط الدفاع اللي كان يشكل قوة لاي منتخب من المفروض اصبح هو نقطة ضعف المنتخب الجزائري؟ رضوان، طيلة 45 دقيقة فرصة واحدة للمنتخب الغينيا. الشوط الاول. في الشوط الاول. دقيقة 20. دقيقة 20. عرف كيفاش. عن طريق راسيه، نعم. راسيه، centre، ضربها اسمه الرقم 19، حكمها حارس المرمى، ما كانش خطيرة جدا. خطيرة جدا على حارس المرمى. Donc تحكي لي على خط الدفاع، انا ça fait دوكا واحد ثلاث حصص الماضية كنت نتكلف لك على الدفاع. تكلمت لك على الدفاع، قلت لك الدفاع هش، surtout مندي. مندي ماهوش يلعب في ناديه. مندي خلاص، فريق وطني خلاص، لازم نوجدوا البديل. تجديد، لازم تجديد. لازم نوجدوا البديل parce que ما راهوش يمد. قلتها لك، وكان هنا معنا بن عمري في الحصة هذه، قلت لك grâce هذا ماشي كي راهو قدامنا، ومن بعد زاد جاب بن سبعيني اللي كانوا يغطيو عليه. فهمت؟ parce que هما c'est des joueurs agressifs، حارين كذا. هو انا jamais défenseur ما يديش les duels، ما يطاكليش، سبحان الله، c'est pas normal. واليوم النتيجة في ثلاث مقابلات ثمانية اهداف، خويا هذا شيء كثير، surtout وين ثلاث مقابلات رضوان على ملعبك اسمع. donc ما لعبناش بالك خارج ميدانك، بالك تكون تلعب تحت الضغط، تحت الارضية ماشي مليحه. لعبنا ثلاث لقاءات في مونديلا، ارضية جميله، امام الشعب الجزائري، امام الانصار تاعنا. Encaissينا 7 buts. امام بوليفيا درنا 3-2 وليس 4-3. 3-2 وليس 4. 3-2. 3-2 باش نعطيو. معليش، normal نقدروا. يعني encaissينا سبع اهداف. سبع اهداف. كثيره. Bien sûr، شيء كثير. في ميدانك انا اعتبر بانه شيء كثير. 3-2 امام جنوب افريقيا، درنا 3-3، واليوم خسرنا 2-1. علاش قلت لك هذا شيء كثير؟ Surtout المشكل تاعنا راهو في وسط الدفاع، في وسط الدفاع. واليوم حارس المرمى لا. لا، bien sûr، اليوم الهدف الثاني حيسال فيها الحارس المرمى. بعد المباراتين في شهر مارس، واش قال المدرب؟ قال سابحث عن حلول في حراسة المرمى وعن الاخطاء الدفاعيه. دفاعية. يبدو انه لم يلقى، لم يجد الحلول، او وجد الحلول وهو اخطا في الحلول التي رضوان، حبيت نسقسيك، اليوم ماشي عيب تبدل خطه اللعب، ماشي حرام، هذا ماشي قران. اليوم ما عندكش des joueurs capables تلعب باربعة في الدفاع، تقدر تزيد واحد في وسط الدفاع. تلعب à trois، surtout وين عندك ايت نوري وعطال اللي يصعدوا للهجومي، عندهم النزعة الهجوميه، تقدر تزيد واحد في وسط الدفاع، parce que اليوم عندك دفاع هاش، دفاع كي يحكموا، يا اخي شفت كي يحكموا الكره، الهجوم تاع غينيا نحبوا ولا نكرهوا، يحكم الكره تقول نخافوا يا اخي. انا شفنا surtout وين المنتخب الغيني ما لعبش بطريقة هجوميه. كان نعطي لك les actions برك اللي درناهم حنايا على طريقه غلطات، on n'a pas créé des occasions. كاينه des occasions. وما استغليناهم. ما استغليناهمش. كانت وصلوا الهجوم امين، خلينا في خط الدفاع. شو خط الدفاع؟ ارتكب اخطاء. اليوم خسرت 2-1، على الاقل كنا ما نونكيسيوش، c'est احصائيات هما اللي يتكلموا. خسرنا 2-1 على ميداننا، ثالث مقابله نتلقاو اهداف. وش الاحصائيات وشنو هذوما؟ كارثيه. كارثيه. لازم المدرب يغير طريقه اللعب parce que بهذا الدفاع يغير في 3 ايام، الان مازال له 3 ايام فقط. خويا نزيد واحد في l'axe، ماشي حرام، ماشي حرام رضوان، هذه كره قدم. Bien sûr كاين des équipes بزاف وين يشوفوا عندهم une défense faible يزيدوا واحد في وسط الدفاع. و surtout وين عندك ايت نوري اليوم خارج الاطار. عطال اللي دار مقابله مقبوله، surtout في الشوط الاول، الشوط الثاني كان خارج الاطار. في وسط الدفاع كان شوية توغاي قدم مقابله مقبوله. مقبوله. علي بن شيخ، خط الدفاع، انت قلت لي ايت نوري لم يقدم و je suis déçu، هذه العبارة اللي قلتها، يعني je suis déçu par ايت نوري. حسب رايك لماذا؟ هل المشكل راهو بدني؟ لانه يعني شاهدنا منتخب غينيا مع منتخب الجزائر، المنتخب الجزائري فرق كبير من الناحية البدنيه. قائل يقول بانه رانا في نهاية الموسم وهذه مرحلة صعبه، شهر جوان، لكن للا مرحلة صعبة على الجميع. لاعبين تاع غينيا يلعبوا في البطولات الاوروبية ولا في البطولات الافريقيه، وحنا تاعنا نفس الشيء، اللي يلعب في قطر ويلعب في اوروبا ويلعب في الجزائر. Ce n'est pas normal هذا التراجع. هل هذا التراجع هو السبب؟ ايت نوري ربما تعب كثير مع ناديه في انجلترا وجاء منهك القوى مع نهاية الموسم. يعني نحوس نلقى تفسيراتها. وما تعليقك على خط الدفاع، وسط الدفاع وحراسه المرمى؟ ندو كيما يقولوا les jeunes برا بالاخر. من الاخر، نعم. تهضر على sur le plan physique، قلت ربما ايت نوري لعب في بريطانيا، عيا وكذا. لعب بزاف les matchs. و l'avant-centre هذاك وين لعب؟ في الحومه هذاك لعب، وين لعب؟ راسي. فيها. لعب. في بطولة ألمانية. لعب في الالمان. شتوتغارت، صح. في ستوتغارت وماركي مش عارف شحال من بيت. شتو كاش لعب اليوم؟ 28. علاش هو ما يعياش؟ بركان رضوان، انا كي نقول لك لو كان لعبنا à 10 خير من اللي كان ايت نوري. ما كاش، ما كاش، ما كاش. Alors علاه راني ن insister عليه؟ Parce que il est excellent، c'est un très bon joueur، ماشي قال moyen ولا. هذه اللي غاتني منه. انا je m'attendais هو يدير la différence، mais اليوم ما كاش كاع، absent. جيب عم تاع، جيب عم. على كل حال toute l'équipe ماشي، mais هو un peu plus. هذه وحده. نتكلموا على la défense. حراسة المرمى وبعد نروح، معليش. Est-ce que الحارس هذا يمكن ان نجيجيوه؟ لانه صبرنا عليه كثير او يتلقى اهداف à chaque fois ويزيد يلعب، يزيد يلعب. درنا مباراة كبيرة وقيلا في الموزمبيق. في الموزمبيق. موزمبيق. لا لا، موزمبيق، سينيغال. بعد الدخول في كاس افريقيا كان الاداء ديالو شويه. وعلى كل حال حاجة مليحة اللي مدارها، ممكن كي دار déclaration ضد l'entraîneur هذا، هذيك اللي déjà c'est une chose à ne pas faire. لا، انت كي تكون في حارس، جيت l'équipe nationale، جا مدرب جديد، jamais تتكلم على القديم. هذه تنجم تقراها كيما حبيت. هذه وحده. انا ما جبت quelques matchs، encaissa beaucoup de buts. اليوم ال but هذاك نقول لك du 50 50، تنجم نقول يجبدو comme كان خدعو، ما شافش مليح peut-être. ما نتهموش بزاف في الاولاني ولا ال deuxième؟ نهضرك ال deuxième، هذاك اللي راح في الارض هذا. والاول؟ الاول. يسال فيه شويه. لا لا، الاول ما يسالش فيها، au contraire. الاول وين يسال فيه؟ ما عنده وين يسال فيه. ضربت ولات، جا واحد روح يضربها منا، حطها له منا ما سيمات. كيما قال لك سمير، ما يديرلكش des arrêts décisifs. ما يديرلكش des arrêts décisifs parce que في l'Algérie ولات دايرين un groupe de joueurs يلعبوا presque les mêmes. كانت من قبل ال groupe، دوكا groupe انت كاين عنده concurrent هذا le gardien. كاين زغبه وبنبوط. زغبه شحال هو في l'équipe nationale؟ ما يلعبش بزاف. بصح ما يلعبش، شحال عنده؟ بنبوط نفس الشيء. شحال عندهم هادو؟ ما عنديش mais عندهم. عندهم سنوات. كيف عندهم سنوات في l'équipe nationale بصح ما يلعبوش؟ هاي فهمني، تسمى شدوا البلاصه، بصح حنا نلعبوا اللي رانا حابين نلعبوا، وهادو لما يصلحوا؟ Il faut bien qu'ils jouent au ne serait-ce في les matchs amicaux. ما كاش. Donc تفهم القصد وين رايح، تفهم. انا نفهم هكذا. انا عندي، انا نشوف في العالم كاع les gardiens de but كاع يسيوهم. Surtout عندك الحق، surtout في les matchs amicaux. كاع. في المباريات الودية تما وين تسيي الحراس على كل حال. العالم كاع يسيو هكذا. نروحوا لخط الدفاع. لا، نتكلموا دوكا la défense. La défense، l'axe central faible، l'axe central تاعنا ضعيف ضعيف. باش ما صبتش البديل، renforcer بال troisième، ben ال troisième arrière central. يجي يغلق كيما كان جور ديورا هكذا. يجي يغلق يغلق، ماشي كيما يقولوا sentinelle. Sentinelle، واش sentinelle؟ شفتوا انتم sentinelle ما يمتشي balle شابه، à part هذيك اللي مدها بن طالب. بن رحمة في ال but، في الهدف. في ماتش كاعيتيك. Donc لازمنا هكذاك، mais le problème هذا يغلق، بصح كي يكونوا هكذا ثلاثة il faut libérer عطالي، تنوري، هادو ما il faut qu'ils jouent sur le plan offensif، يطلعوا، étant donné que راك عندك un autre récupérateur. اللي هو بن طالب مثلا. اللي هو مثال بن طالب. زروقي، بن طالب. هكذا. كي عندك هادو، وعلاه les arrières latéraux ما يطلعوش؟ يقعدوا fixés، صح. هذا ما تسمع تما تولي خمسة plus زوج، تولي بسبعة تدافع انت. هل ستة. علي بن شيخ، هل تعتقد بانه عدم صعود، كنا نشوفوا في الشوط الاول عطال يصعد وكان يدير la différence، كان يكسر شوية les lignes، ولكن دفاعيا ارتكب بعض الاخطاء، معليش، ولكن ايت نوري اليوم المفاجاة ما كانش يصعد كثير. هل تعتقد بانه عدم صعوده نظرا لتواجد كل من بن رحمه وابراهيمي كانهم براو له la route باش يصعد؟ على بالي، هاني كتبتها هذيك، c'est pas normal sur le côté gauche تصيب Toujours واحد. ابراهيمي وبن رحمه. Toujours dos d'âne. صارت كاين. خطره قريب tamponnage. Tamponnage، صح. C'est pas normal، c'est pas normal. اسمح لي، كاين un ailier gauche ولا faux ailier، سميه كيما حبيت، même انت ولا تدخل، الاخر يروح بلاصتو. هذا هو ال football. ننجم انا نكون avant-centre ونروح ال côté gauche، بصح اللي راه في ال côté gauche، il faut qu'il se déplace، il faut qu'il يولي en retrait، laisse l'espace لصحابك باش تنجم تلعب. ما كاش اللي يحكمها، يروحوا شغل. اليوم انا شغل فوضى في le jeu، كنا شغل فوضى، surtout القدام كنا vraiment غاشي، ولكن ما تعرفش كل واحد واش هو يدير. ما تنجمش. شوف رضوان، lorsque انت واحد كيما عطال راح pas mal de fois première mi-temps، même en deuxième mi-temps، كي دخل عموره ولا عطال les centres، شفت انت que ce soit اللي دخلوا ولا اللي كانوا، واحد ما تحسوش بلي في les retraits تصيبهم حيلي يروح الاخر كيما يدير سليماني. le seul اللي ينجم يدير هذيك سليماني، يدخل يعرف كاش يضرب، يعرف يولي اللور، يعرف يقلق الدفاع. bien sûr، احنا ما كاش، احنا ما رانا سيتي خويا. سيتي كي تلعب l'avant-centre كاينه قاعدة اللي وحدها في العالم، les triangles هذوك، كاع الناس techniciens وكاع الناس تلعب en mouvement. احنا ما يلعبوش en mouvement. علي هذا العام الريال يلعبوا بلا avant-centre، parce que السيتي كانوا يلعبوا بلا avant-centre، جابوا هالاند. بصح هالاند في بعض الاحيان ما كانش يلعب. شيخ طرف. لا يلعب كيما يلعب كي كان blessé. مهاجم وهمي. le jeu تاعهم، فهمني. donc هنايا نقطة الاستفهام، هل بنزيه لا ابراهيمي قويري؟ لا لا، نقول على l'attaque. انا في الدفاع، انا في خط الدفاع. خليني قبل ما نبقاو دائما مع خط الدفاع، تكلم امين وتكلم علي بن شيخ سامي العماري حول وتكلمت انت ايضا حول الجرينتا. الجرينتا هذه دائما نشاهدوها في كل الفرق وفي كل المنتخبات، تبدا من الدفاع. خط الدفاع هو اللي لازم تكون عنده ديك الحراره، يكون sur l'homme، يكون combatif. هل ما تعتقدش سمير انه هذه خاصتنا اليوم، خاصة من الناحية الدفاعيه؟ كنا يعني شفنا ايت نوري يلعب mou، شفنا عطال يصعد ولكن دفاعيا كان يرتكب اخطاء ويخلي المهاجم وراءه، شفنا توغاي ومندي ايضا يلقاو صعوبات خاصة في الكرات الثابته. هل تعتقد بهذا الشيء؟ الى ماذا يعود هذا الشيء اولا؟ رضوان، ما معنى الجرينتا؟ انك ت construire، تخدم اللعب من الوراء وت persévérer وتعاود تعاود à chaque fois، تعاود يروح البالون، تعاود ت récupérer، تبدا كيفاش la persévérance dans les actions، هذه هي الجرينتا، c'est-à-dire à chaque fois تعاود. حنا au contraire لعبنا presque un jeu تاع les vétérans، c'est qui consistait à faire circuler ال ballon. ولينا لواحد الوقت، واش كنا نهضروا هنا، عندنا un milieu terrain stérile اللي يلعب latéral، ما يخلقش، mis à part كيما قال لك علي الفرصة الوحيدة تاع الهدف. ما شفناش des accélérations، des ما كانتش فيها النجاعه الهجوميه. ما فيهاش. انا بالنسبه لي هذا يعود الى جوده اللاعبين. عندنا milieu terrain notamment زروقي. رانا مازلنا في الدفاع يا نتكلم لك على الدفاع، الجرينتا تاع الدفاع، ومن بعد نروحوا الوسط. خلينا نتبعوا la feuille de route، لانه في كل مرة واحد يروح للهجوم. كملت مع لا، قلت لك مع الدفاع، هل الجرينتا كانت ناقصه اليوم ولماذا؟ لأنه الكثير يحوس اليوم عن تفسيرات. لو شاف المنتخب الوطني اليوم سمير، يقول لك لماذا المنتخب الوطني خارج الإطار؟ احنا قلنا اعطينا له تفسير ممكن على الجرينتا. لماذا حسب رايك ما كاش الجرينتا؟ هل physiquement رانا ناقصين ولا المشكل il est ailleurs؟ المشكل ممكن المدرب، لانه اجنبي، بالك ماهوش يقدر يوصل له ال message. ممكن رانا نحوسوا على، ما راناش نصيبوا في سبايب، mais رانا نحوسوا لماذا اللاعبين ما راهمش حارين في ال terrain. شوف كيفاش le stage il a été effectué، est-ce que les conditions psychologiques des joueurs، كيفاش حضروا هذه المقابله. ce qui est sûr، c'est que في ال terrain، mais انا مانيش نهضر غير على الدفاع، les trois compartiments ما شفتش الاستماته، ما شفتش هذيك، ما شفتش هذيك اللي même انت تروح l'équipe en action، تعاود تولي ت insister، هذه اللي ما شفتهاش. et ça m'a franchement، نقولها لك، ça m'a choqué اليوم. تفسير؟ ما عندكش تفسير؟ لا والو، franchement ما عنديش تفسير.